مساء الخير صبايا، يسعد لي أوقاتكم جميعا. إن شاء الله يا رب تكونوا بألف خير وإنتوا عم تحضروا روتيني لليوم. وبالبداية خلونا هيك نبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفيديو اليوم هو آخر فيديو بنزله بشهر رمضان. نحن انثبت العيد عنا وهالرمضان صمناه 29 يوم. إن شاء الله يا رب الله يعيده علينا وعليكم لا فاقدين ولا مفقودين، وكل عام وإنتوا بألف خير. وإن شاء الله تكون هيك أيام عيد الفطر أيام هيك خير عليكم، وتكونوا هيك قضيتوا رمضان مثل ما أنتوا بتحبوا. وإن شاء الله يا رب هيك كل دعوة دعيتوها خلال هالشهر الفضيل الله هيك يحقق لكم إياها مثل ما بتتمنوا وأحسن كمان. وبهذا الفيديو كتير هيك حبيت أشارككم بشغلات منوعة. صورت هذا الفيديو على يومين، بتعرفوا هيك شغل وعزقة البيت والتجهيزات قبل العيد كتير هيك بتاخد وقت. فقبل بكم يوم بديت بقى بتجهيز البيت والتنظيف للتجهيز لعيد الفطر. كتبوا لي انتم بالتعليقات اذا ثبتوا العيد عندكم واذا لا. هلا الاغلب رح انه باغلب البلدان بتركيا او بلدان العربيه ثبت العيد عندهم وصاموا يعني مثلنا بس 29 يوم. بسوريا ما بعرف، أنا هون عم بسجل الفيديو يعني كان الظهر تقريبا، فلسه ما بين يعني شفتوا هن بعد المغرب بيثبتوا إذا كان عندهم العيد بكرة الأحد أو التنين. سبحان الله شهر رمضان هيك مر علينا مثل لمح البصر، ما حسينا فيه أبدا لأنه كان الجو كتير حلو، حتى ما كتير هيك تعبنا أو حسينا كتير بعطش أو جوع. فإن شاء الله هيك الله يعيده علينا يا رب. بحس هيك بآخر أسبوع من رمضان إنه تعودت على روتين رمضان وهيك بتحسوا يعني كل شي بيكون هيك على الوقت ومنظم، بالرغم إنه الواحد ممكن إنه يتعب فيه، يمكن نسهر أكتر عن الأيام العادية كرمال السحور والتجهيزات كل يوم لطبخة وهيك، بس إنه له أجواءه الحلوة. فأنا آخر أسبوع من شهر رمضان دايما هيك بزعل إنه رح يخلص هذا الشهر. فالله يعيده علينا يا رب وهيك نحن بأحسن حال. ومثل ما شفتوا من بداية الفيديو هيك كله نشاط وشغل وتنظيف بالبيت. سبحان الله يعني أنا بحب هيك أحس ببهجة العيد وقت بقوم بنظف وبشتغل التنظيف العميق بالبيت، وهيك لما بشم روايح التنظيف، وواحد هيك لما ينزل مثلا على السوق يعني بتحسوا هيك أجواء العيد وعجقته وطقوسه ما في أحلى منها. بس مع هيك يعني إنه نحن هون عم نعمل البهجة لإلنا. أنا ما كتير بحس ببهجة العيد من وقت ما جيت على تركيا، ما كتير بحس إنه هيك في إلهم أجواء خاصة يعني بالعيد. بسوريا كنا نحس هيك بالبهجة، كنت أشوفها إنه أحلى. حتى بتلاقوا مثلا هون محلات اللبس كلها بتسكر على وقت الساعة 10 ماكسيموم، يعني 10:30 بيكونوا مسكرين. نحن عنا لا بسوريا لما كنا المحلات اللبس من بعد نص رمضان بتبلش بقى تتأخر لحتى تسكر، وبآخر أسبوع من رمضان كتير محلات بتسكر الساعة 2 الساعة 3. بتحسوا هيك عجقة الشوارع الناس الساعة 2 يعني بالليل بتحسوا كأنه الساعة 8 المساء ببداية المساء. فسبحان الله يعني كل بلد وله هيك طقوسه الخاصة. كتبوا لي انتو بالتعليقات عن هيك الطقوس وأجواء العيد عندكم لحتى هيك نتعرف على الثقافات المختلفة بأجواء العيد بكل بلد. ومثل ما شفتوا كمان بأول الفيديو بديت كنت تمسيح الغبرة، كان بلوحات غرفة القعدة أو غرفة النوم.
فخلّصت يعني هون أنا عم باصور لكم مقتطفات، يعني أول شي فقت الصبح مسحت غبرة البيت كلّياته، بعدين سويت البراندا تبعيت غرفتي، وهون جيت على البراندا تبعيت غرفة القعدة. باحب أبدأ أنا من البداية يعني من تمسيح الغبرة والبراندا، وآخر شي مثلًا أساوي المفروشات مثلًا مسحة الأراضي. طبعًا هذا الشي كلّه بيكون يعني على كذا يوم، ما فيني كتير أشتغل وخصوصي هيك في طفل صغير بالبيت، فكتير صعب. بانتظر مثلًا وقت يكون هيك ملتهي فيه أو إنه يكون نايم، باكسب هيك وقتي باشتغل وبانضف، وكمان باصور لكم هيك مقتطفات يعني لحتى هيك تشوفوا الفيديو وتشوفوا الشغلات اللي عم باعملها، التجهيزات يعني هيك للعيد وتتجهزوا معي أنتم كمان، ويعني حتى هيك واحد نشجع بعض لحتى نقوم وننضف البيت ونشتغل ونخلص كل شي علينا. طبعًا أنا يوم الوقفة بيكون عندي بس هيك تشطيبات بسيطة يعني، ما باحب كل الشغلات إنه أأجلها أو أشتغلها كلها مع بعضها، لإنه بعود يعني بياخد وقت معي وتعب، وكتير صعب إنه أخلّص كل شغلات البيت بنفس اليوم. فوالله لهيك يعني باخصص يوم للغبرة، يوم لمسح المفروشات، ويعني قبل يوم الوقفة أو يوم الوقفة ممكن يعني إنه أساوي الأراضي، بس مع هيك أنا مشان الفيديو اللي بدي أصوره عملت الأراضي كلّياتن، وكان عندي هيك يوم الوقفة يعني متل إنه هو اليوم، بس هيك شوية تشطيبات متل مثلًا لملمة بسيطة، طوي الغسيل، يعني هيك تشطيبات بسيطة، ما باحب أراكم كل الشغلات وأشتغلها كلّها مع بعضها. هلأ أنا لمسح الأراضي متل ما شفتوا حطيت أول شي المعطر تبع الأرض، وكمان ضفت ملمع الجلاية، حبيت هيك أحط شوي صغيرة منه، لأنه نوع الأرض اللي بتكون مثلًا مانا خشب متل نوع الأرض اللي عندي المرمر وهيك كتير بيعطي لمعة حلوة للأرض. هلأ أنا ما باستخدمه دايمًا، إنه باحب كل فترة والتانية أحط مثلًا مع المعطر، لأنه بيعطي لمعة كتير حلوة، بتصير الأرض عن جد عم تضوي ضوي. وبعدين كمان قبل ما أمسح بامسح هيك الزوايا كلّياتن، لإنه الزوايا كتير بيجمعوا غبرة، فحطيت من البخاخ الجيف اللي أنا باستخدمه للتنضيف ومسحتن كلّياتن حتى ما يضل غبرة. لمّا نعمل هيك حوسة يعني نضيفة وعميقة بتحسوا إنه البيت ما بيتوسخ فورًا، بس كنا هيك مثلًا إنه بس مسحة أرض، مسحة مثلًا غبرة وبس هيك وش الوش، بتحسوا ما في يوم يومين بيرجع كل شي بيتوسخ. فلمّا كل فترة أسبوع أسبوعين تعملوا هيك تنظيفة قوية للبيت، يعني لو تعبتوا وطولتوا بشغل البيت بس بتحسوا إنه بيضل هيك البيت نظيف لفترة منيحة يعني. لأنه أنا باحس هدول الأساسات يعني هي أساس التنظيف، بس كان إنه شلون ما كان إنه هيك عم نحوس بس وش الوش ما بيضل شي نضيف، وبتتعبوا كتير وقت بدكم تشتغلوا وتنظفوا. فحلو الواحد هيك دايمًا يعني يجزء شغله ويلاحق شغل البيت وتنظيفه أول بأول، لأنه يعني هو شي ما بينتهي أبدًا. فكرمال ما نتعب ونحس هيك ببهجة التنظيف للبيت، حلو إنه هي ننظف هاي الشغلات، يعني لو كانت هي بسيطة وبتاخد وقت بس صدقوني يعني نظافة البيت بتدوم أكتر، ما بتتعذبوا كل يومين والتاني تقوموا تشتغلوا وتمسحوا أو تصطفوا الأرض وهيك. فأنا بشوف لأ، إنه لو تعبت وتأخرت شوي بشغل أي غرفة عندي بالبيت فبكون إنه أنا عم بعمل تأسيسة عميقة لكل غرفة أو للبيت.
والمسا بقى بعد ما خلصت شغل البيت كلياته حبيت بقى أعمل معمول، بس أنا كسرت القاعدة تبعية العالم، يعني بتعرفوا أغلب العالم كلها عم تعمل هلأ المعمول اللي بجوز واللي بفستق. فوالله أنا ما باشتغل، يعني ما اشتغلت فيهم قبل بمرة إنه عملت على إيدي معمول بجوز أو فستق، مع إنه أنا كتير باحب أشتغل بالحلويات، بس ولا مرة جربت أشتغلن على إيدي، وباحس إنه بدّن كتير وقت وشغل وتعب، ومع ابني فباحس لأ إنه يعني صعبين. يعني هن مو صعبين، إنه شغلهم في كتير شغلات حلويات بنعملها ممكن تكون أصعب، بس إنه بدّن وقت وبدّن وقت للخبز وهيك، فوالله ما كتير إنه يعني مع إنه شُفت كتير عالم عم بيسوون، اشتهيت إنه أعملُن بس عن جد ما كان عندي وقت أبدًا. ابني كتير بياخُد من وقتي خلال اليوم، وبتعرفوا شغل البيت ورمضان والتعب والطبخ، كتير قصص مستلزمات على الوحدة للبيت، فلهيك ما جرّبت ولا مرّة عملتُن. بس إنه حبيت أعمل شي يعني، فأجى على بالي أعمل المعمول بجبنة. قلت قبل ما يتغير الجو ويصير هيك شوب، لأنه بحس المعمول بالجبنة يعني طيب هيك بالشتا أكتر، بالجو وقت يكون بارد. فأنا اتضامنت مع الكل، ما شرط أعمل إنه معمول العيد، فعملت معمول بجبنة. وهلا رح أعطيكم طريقته. أنا كنت أول مرة بعمله ونجح معي وطلع طعمته كتير طيبة، يعني تخيلوا حتى طلع أطيب من الجاهز بكتير ومدعوم من كل شي، من السمنة للجبنة اللي حطيتها. فأنتوا إذا حابين هيك تجربوه هلا رح أعطيكم طريقته. بالبداية حطيت كوبين سميد، السميد اللي بيجي زيرو يعني أنعم شي، جبته من البيم. وحطيت كوب طحين متعدد الاستعمالات، ومعلقة صغيرة ملانة من المحلى بيعطيه طعم كتير طيبة، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر، وكمان معلقتين كبار من السكر البودرة. إذا بتحبوا شوي تكون حلاوته ظاهرة، هلا نحن بدنا نحط له سكر بودرة على الوجه بس صار يعني طالعناه من الفرن، بس إذا بتحبوا إنه تكون شوي ظاهرة فيكم تضيفوا كمان معلقة ثالثة من سكر البودرة، ما بيأثر. وبعد ما هيك خلطت كل المكونات مع بعضها، ضفت كوب من السمنة المسيحة وشوي إنه دافية. الفكرة دافية إنه مشان السميدة تفتح. بعد ما نخلط كل المكونات مع بعضها اللي قلت لكم عليها، طبعا أنا كله عيار كاسة وحدة. بعد ما أخلط يعني السمنة مع الطحين والسميد، بنريح العجينة لمدة ساعتين بدرجة حرارة المطبخ. المرحلة الثانية بتكون بعد ما هيك تحسوا إنه الطحين والسميد جمدوا، يعني عادي ما تخافوا أبدا، هي بتكون بس بدها إنه تحركوها بالمعلقة، وأنا هيك أرجع أدهكها بإيدي لحتى ترجع هيك تلين. بحط معلقتين كبار من الماء الزهر ونص كوب من الحليب الدافي، ممكن تحتاجوا أقل وممكن تحتاجوا أكتر. أنا ورجيتكم شلون هيك صار قوام العجينة بعد ما ضفت الحليب وريحتها كمان، يعني بعد ما حتى نضيف الحليب بنريحها لمدة ساعة. فيكم أنا ريحتها بالبراد، بده يصير هيك قوامها يعني إنه يعني شلون وقت بتدهكوا الكبة بإيدكم ما بتلزق على الكفوف، يعني مثل ما شفتوا تماما أنا يعني ورجيتكم على الكاميرا ما بتعود بتلزق، فخلص إنه بيكون هيك صار كمية الحليب تمام وما في إلا داعي إنه تضيفوا أكتر. يعني أنتوا بتشوفوا حسب نوع السميد والطحين عندكم، ممكن مثلا ياخد أكتر من نص وممكن أقل من نص حسب. فمثل ما قلت لكم ريحتها كمان ساعة بالبراد. بعد ما ريحتها ساعة صار الشغل فيها كتير سهل. بشكل المعمول أنا أول شي هيك عملت كرة صغيرة وبصحن ضغطت عليها لحتى يصير شكل دائرة، بعدين قطعته بالكاسة مشان يصير يعني الطبقتين قد بعض مثل ما بنشكل الكبة القراص تماما. وكنت باشرة كمان جبنة حلوم، وعندي جبنة موزاريلا. الجبنة الموزاريلا كتير أساسية لحتى هيك يعطي شطة وطعمة طيبة، وأي نوع جبنة تانية ما بيصير، حصرا يا الحلوم أو الموزاريلا أو الجبنة العكاوي، جبنة يعني الكنافة، هدول حصرا لازم يكونوا للمعمول، أي نوع تاني ما بيزبط. وبعد ما شكلتهم كلياتهم هيك بهذا الشكل اللي انتو شفتوه بصينية، حط عليها ورق زبدة، بحطهم بالفريزر. بس جمدوا بطالعن وبكون محمية الفرن قبل ب10 دقايق على درجة حرارة 220 من فوق ومن تحت. بحط تحتهم ورق زبدة. أنا بس كان بدي أعمل تنتين وبصحن البايركس أخدوا معي 10 دقايق تماما بالفرن. حطيتهم على الرف الوسط من فوق ومن تحت، مشغلتهم وطلعت عليهم، يعني يمكن مثلا يستووا أول 8 دقايق ويمكن 10 دقايق، بس التزموا بالوقت يعني ما بياخدوا أكتر من 10 دقايق. وأنا هيك حبيت أحمر وشهم، ومن القفا كمان نفس اللون. وبعدين ضفت السكر البودرة
مرة عليهم، يعني هذا أساسي. أنا ما كترت كتير سكر بقلب العجينة لأنه بدي أحط سكر بودرة عليهم. إذا أنتم بتحبوا شوي يكون ظاهر فيكن تحطوا يعني مثل ما قلت لكم إنه معلقة ثالثة كبيرة للعجينة السميد، وهي هيك شكلها. والحلو فيها هلا هي يمكن تاخد معكم وقت شوي صغيرة بالشغل، إنه لأنه بدها تريحوها كل ما بتعجنوها أول مرة وتاني مرة، بس إنه بس حطيتوها بالفريزر وقت اللي بدكم بتطالعوا الكمية اللي بدكم إياها وبتخبزوها. وكانت طعمتها كتير طيبة رهيبة وصحة وألف هنا إذا جربتوها، وكتبوا لي رأيكم فيها بالتعليقات. وبآخر روتيني بالفيديو بدي أتمنى إذا هيك حبيتوا الفيديو تحطوا لي لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يصل لأكبر عدد من المتابعين، وهيك تدعموني يعني على العيد. هون كنت رايحة على مركز تجميل لحتى أخد ابني وأقص له شعراته قبل العيد. يعني بتعرفوا الأولاد لازم هيك يحلقوا شعراتهم، إن كان البنوتات يقصوهم أو الصبيان. فوالله تاني مرة بتجيبه على هذا المركز، لأنه أنا جبته تاني مرة لأنه شفته كتير نظيف، والأدوات اللي بيطلعوه بيقصوا شعر هيك إن كان الكبار أو الأولاد كله بيكون هيك نظيف معقم ومرتب كله بعلب، لهيك إنه جبته عليه قلت بقص له إياه قبل العيد يعني. ولهون بكون وصلت هيك معكم لنهاية روتيني لليوم. إن شاء الله يا رب تكونوا حبيتوا واستمتعتوا وأنتوا عم تحضروا. هلأ بدي أترككم بأمان الله وسلامات.